बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे 23वें पारे की और नेक्स्ट सवारी से शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअंबतना अलैहि शजरतन मिन तबीर वअरसलनाहुम मिन जुरइन फआमनू फमतअनाहुम इल हनीन फस्तगफिरहुम लरैबल बनातु वलहुम बु'नु أم خلقنا الملائكة شاهدون ألا إنهم من إفلهم ليقولون ولد الله ولهم كذابين أستغفر البنات على النعيم ولكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكاتب إن كنتم صادقين وجعلوا بينهم وبين الجنات نسيب ولقد أميلت الجنات إنهم لمحضرون سبحان الله أما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنهم ما تعبدون وما أنتم عليه بفاقلين من هو سليل الجحيم وما منا إلا له مقام مأموم وإنا لنحن السابقون وإنا لنحن المسبحون إنا كانوا ليقولون لو أن عباد ذكر من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا مرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم غالبون تولى عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون ففي بطونهم فإذا أذاهم فساءت فسب المنذرين وتولى عنهم حتى حين أو أبصر فسوف يسرعون سبحان رب العظيم عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. सूरह सीन आयत नंबर 55 रुकू नंबर 5। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल कुरआनिन ज़कीर वबिल्लज़ीना कफ़रू फ़ी वशीर अहलकना कबीर वलदखैना मसीर अजीबु अन्ना जाअकुम मंज़ूरुम मुहीम क़ाल الكافرون هذا كذاب وجعل الله الوحيد إن هذا لشيء عجيب وانطلق الملأ منهم إن الشرور واصبروا على إن هذا لشيء يريد ما سمعهم على آخرة إنا حذير أنزل عليه الذكر من بينات بل هم في شك من ذكري بل لما عزيز أم عند أجائين رحمة ربي العزيز الوحيد أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند من هنالك محزين كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم لوط أصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إنا كل إن رسول فحق عقاب وينظر هؤلاء إلا شيء وحيد وعلا وقالوا ربنا عجلنا قبل يوم الحساب أصحاب الماء يقولون واذكروا العباد إنا اسقناهم سبحانه وأشراهم كل له أبوب وشدنا ملكاها وآياتنا فصل الكتاب وهل أتاك موسى إذا دخلوا على داود منهم قالوا لا تخف خصما بعضا على بعض فأحكم بينهم بالحق ولا تستطيع إن هذا أهل الله تصف طوال وحيد قال
وعزك في الكتاب ألا لقد ظلمك بسؤال أن تكيك إلا معين وإن كثيرا من الخلطاء لريبه بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقيل المعين وظن داود أنهم متنافر ربنا وخرنا وأن فاغفر لنا له زهيبا عظيم يدعوهم إنا جعلنا خيلهم في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يعدلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما له السماوات والأرض وما بينهم بالتي ذلك زون الذين كفروا وويل الذين كفروا من نذير نعم الذين آمنوا وعملوا الصالحات وفي المفسدين في الأرض أم نجعل المتقين والفجار كتابا أنزلناه إليك معين آياته وليذكر أولو الألباب ووهبنا لمن ظلمات أين الإباب إذا أريد عليه بالإشيس فنادوا الجبال وقال إني أجدير حب أن ذكرب حتى توارت بالحجاب خذوها إني ظلمات أنا ولقد فتانا سليمان وأكيل على كرسيها ثم أناب على رب اغفر لي وهب لي ملك لا ينبغي إنهم أنت الوهاب سخرنا رخاء حيث أصاب وشيطانا كل ربنا عوز وآخرين مقرنين والعذاب هذا أداؤنا من وسع حساب وإنا لهم إذانا كسكفنا وإذكر عبدنا أيوب إذا أدى ربه إني مست الشيطان وعذيب اركض برحمة فاشكروا ووهبنا لهم رحمة من أمزق الأساب وحزنون سماعا واذكرناهم إبراهيم أسحاق ويعقوب الأياد وسيب إنا أخلصناهم بخل تدير وإنهم إدنانا لنين المصطفين الأخير واذكر إسماعيل الذكر الكفل هذا ذكر إن متقين لحسن مآب جنة عند إباب متكئين فيها يدعون فيها وشراب وعندهم كثيرات تراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لذكر ما له إنكاف هذا إنهم لطوف جهنم فإس المهاد هذا فليذوقهم حميم وعقاب وأخار الله العذاب المقتحم معهم إنهم صلون النذير قالوا بل أنتم لا مرحب بكم أنتم قدمتم لنا في بعض القرى قالوا ربنا من قدم لنا هذا يقطع في النار وقالوا ما لك رضيء إنهم أشرب اتخذناهم سخريا إن ذلك لحق بعض النار قل إنهم أنا منذور وما من إليه إلا الله وحود الإقاب رب السماوات والأرض وما بينه العزيز الغفور قولوا رب العزيز أنتم أنا منرزون وقال لي من عين بالملالي الألا إذا يخفتون إنا يحيي الله أنهم أنا عزيز مبين إذا قال ربك للملائكة إني قال المتين وإذا
رسول فنفخ فيه من روح السجيد فسجد ملائكته كلهم أجمعون إلا بليس الكبار وكان من الكافرين قال يا الحسنان إنهم كنتم من العالين قال أنا خير منهم خلقتني من نار طين قال عفوا رجيم وإنا إليك لديهم إلا يوم الدين قال ربي فانظرني إلى يوم تقوم قال فإنك من المنذرين إلى يوم القيامة قال بأبعون أجمعين إلا عبادا من المخلصين قال فالحق والحق وأقيم لأملأنهم جهنم ومنهم تباكهم من أجمعين قالوا أم سألوكم عليه من أجر وما أنا من المكلفين إن هو إلا ذكر العالمين ولا تعلمن نباه بعد حين بسم الله الرحمن الرحيم سورة المزير آية number 55 ركو number 5 بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا عليك الكتاب بالحق فاعبدوا الله الدين الله هو الذي اتخذ لا إله إلا هو إن الله بينهم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كذاب كفور لو أراد الله أن يتخذوا سفها من يشاء سبحانه وهو الولي القهور خلق السماوات والأرض بالحق يقولون الليل على النهار ويقول النهار على الليل إن الشمس والقمر قالوا يجمعهم اسمع الله وهو العزيز الغفور خلقكم من نفس واحدة ثم جعل وأنزل لكم من الأنعام ثمانية بطون نعيم ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو أنا تصرفون إن تخفوا إن الله غني عنكم ولا يرضى ليعبدوا الله إن بعضهم فإذا مس الإنسان بذرا إليه ثم إذا قولهم مكين إليه من قبلكم وجعل الله سبيل ولا تمتع قليل إنك من أصحاب النار منا هو إليه رائعا يمنعون قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر الألباب قل يلد الذين آمنوا اتقوا ربهم للذين حياة الدنيا سنة وأرزق إنهم جفاف سافرون أجرهم حساب قل إني أمرت أن أعبد الله له دين وأمرتهم أنهم قالوا مسلمين قالوا إني أخاف إن عصيت ربي عذاب عظيم قل الله أبا دين فاعبدوا من يشاء الذين خسروا أنفسهم يوم القيامة إلا ذلكم وهو الحسنى لهم من فضلان أتى ذلك فيؤذون فتقون والذين يستدعون وأناب إلى الله فجارا عباد الذين يستمعون العقاب الفئين أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم العباد أفمن الحق عليه كلمات العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا